بسم الله الرحمن الرحيم. اعتصمت بالله الفتاح القابض. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وسمعي وبصري وأهلي ومالي ومن الماء البارد للعطشان. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة 100,000,000 مرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه؟ يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، يقولون هل لنا من الأمر من شيء؟ قل إن الأمر كله لله. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك، يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم، والله عليم بذات الصدور. محمد رسول الله الذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم رب سهل ويسر ولا تعسر علينا يا رب بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم أنت ربي وعلمك حسبي فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم اللهم إنا نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الظنون والشكوك والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا فثبتنا الشريعة اللهم اجعلني عزيزا في أعين الناس وذليلا في عيني وانصرنا على جميع الخلائق وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لسيدنا موسى عليه السلام وسخرت النار لسيدنا إبراهيم عليه السلام وسخرت الجبال والحديد لسيدنا داود عليه السلام وسخرت الرياح والشياطين والجن والإنس لسيدنا سليمان عليه السلام وسخرت الملك والملكوت والعوالم كلها لسيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام ورحمة الله وبركاته وسخر لنا كل وزير وأمير ورعية وسخر لنا كل بر وفاسق وفاجر وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بحق كافها يا عين صاد فانصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا من لدنك ريحا طيبة كما هي في علمك وانشرنا علينا من خزائن رحمتك واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا
ومعينا وحاميا في حضرنا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم، فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا، ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين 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 والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله بابنا تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا. الله وهو السميع العليم. ستر العرش مسلول علينا، وعين الله ناظرة إلينا، وبحول الله لا يقدر أحد علينا، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الشافي، بسم الله الكافي، بسم الله المعافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا نور، يا الله يا نور، يا حق يا مبين، أكسني من نورك وعلمني من علمك وفهمني من عندك، وأسمعني منك وابصرني بك واقمني بشهودك، وعرفني الطريق إليك، وهون علي بفضلك إنك على كل شيء قدير. يا سميع يا عليم يا حليم يا عظيم يا علي، اسمع دعانا وندانا
بخصائص لطفك آمين آمين آمين. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا دائم النعم يا باسط الرزق يا واسع العطايا يا دافع البلايا يا سامع الدعاء يا حاضرا ليس بغائب يا موجودا عند الشدائد يا خفي اللطف يا لطيف الصنع يا مجمل الستر يا حليما لا يعجل يا كريما لا يبخل اقض حاجتي برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مجيب يا مجيب يا مجيب أجب دعوتي واقض حاجاتي واغفر حوبتي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم يا حفيظ. إلهي توسلت بكرمك الخفي إلهي توسلت بهذا الحرز الأعظم أن تقضي جميع حاجاتي ومراداتي وأن تدفع شر جميع أعدائي وحسادي الوحى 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 العجل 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 الساعة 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 بحق هي أشراهيا أجب يا أرحم الراحمين. يا مجيب يا مجيب يا مجيب أدعية مقهوري أعداء اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم لا تؤاخذنا بسوء أعمالنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا في الدنيا والآخرة وكف أيدي الظالمين عنا يا حفيظ. احفظنا ويسر أمورنا وحصل مرادنا وتمم تقصيرنا واشفنا واشف مرضانا وأصلح ذات بيننا وأهلك أعداءنا. اللهم قهر أعدائي وشتت شملهم وفرق جمعهم ومزق ديارهم وقلب تدبيرهم وخرب بنيانهم وبدل أحوالهم وقرب آجالهم وقصر أعمارهم وشغلهم بأبدانهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر. يا قاهر ذو البطش الشديد أنت الذي لا يطاق انتقامه. يا قاهر يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهرك يا قهار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا مجيب يا الله يا حبيب يا الله يا رؤوف يا الله يا عطوف يا الله يا معروف يا الله يا لطيف يا الله يا عظيم يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله
يا سبحان يا الله يا مان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعالي يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا مجيد يا الله يا فرد يا الله يا وتر يا الله يا أحد يا الله يا صمد يا الله يا محمود يا الله يا صادق الوعد يا الله يا علي يا الله يا غني يا الله يا شافي يا الله يا كافي يا الله يا معافي يا الله يا باقي يا الله يا هادي يا الله يا قادر يا الله يا ساتر يا الله يا قهار يا الله يا جبار يا الله يا غفار يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا علام يا الله يا حفيظ يا الله يا حافظ يا الله يا طالب يا الله يا مطلوب يا الله يا حبيب يا الله يا محبوب يا الله يا طبيب يا الله يا كفيل يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا نور الأنوار يا الله يا ودود يا الله يا منجي يا الله يا محسن يا الله يا رب السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام نسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تحيي قلوبنا بنور معرفتك وبنور محبتك وبنور حفيظيتك أبدا يا الله يا الله يا الله وأن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم محمدا كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين سبحانك يا قديم تعاليت يا مقيم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا فرد تعاليت يا وتر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا نور تعاليت يا قاهر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا قاهر تعاليت يا قادر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا مليك تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا عليم تعاليت يا علام أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا حفيظ تعاليت يا حافظ أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا عظيم تعاليت
أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حليم تعاليت يا ودود أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا شهيد تعاليت يا شاهد أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا كبير تعاليت يا متعال أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا نور تعاليت يا لطيف أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا سميع تعاليت يا كفيل أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قريب تعاليت يا بصير أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. اللهم يا لطيف الطف بي بلطفك الخفي وبالقدرة التي استويت بها على العرش فلم يعلم أحد كيفية استوائك عليه يا من كان قبل أن يكون شيء وهو المكون لكل شيء يا من يكون بعد ما لا يكون شيء. إلهنا يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت رب العالمين وأرحم الراحمين وخالق الناس أجمعين بديع السماوات والأرض ورب العرش العظيم. اللهم يا الله يا رباه يا غوثاه يا مجيب دعوة المضطر إذا دعاه ويسمع العبد إذا ناداه أناديك وأدعوك أن تكشف عني همي وتزيل غمي يا كاشف الهم ويا مزيل الغم يا رحمن يا رحيم يا عفو يا كريم ارحمني وعافني واعف عني. اللهم يا الله يا رباه يا غوثاه يا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون أكرمني بإرادتك لي بالنجاح والتوفيق والعفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا دافع البلاء والوباء والقحط والمرض في العالم بإذن الله وعلى آلك وأصحابك يا محلل بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب السماوات ورب العرش العظيم كن لي جارا من شرهم حاسدا إذا حسد وشر الجن والإنس وأتبائهم أن يغير علينا أحد منهم ويطغيني عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. بسم الله على نفسي بسم الله على ديني بسم الله على أهلي بسم الله على مالي وولدي بسم الله على ما أعطاني بسم الله على جميع أهل السنة. الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك.
اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان المريد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله بسم الله خير الأسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله فتحت وبالله ختمت وبه آمنت. بسم الله أصبحت وعلى الله توكلت. بسم الله على قلبي ونفسي. بسم الله على عقلي وذهني. بسم الله على أهلي ومالي. بسم الله على ما أعطاني ربي. بسم الله الشافي. بسم الله المعافي. بسم الله الوافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. هو الله، الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، وأعز وأجل مما أخاف وأحذر. أسألك اللهم بخيرك من خيرك الذي لا يعطيه غيرك. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل سلطان ومن شر كل شيطان مريد ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل قضاء سوء ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم وأنت على كل شيء حفيظ. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. اللهم إني أستجير بك وأحتجب بك من كل شيء خلقته وأحترس بك من جميع خلقك وكل ما ذرأت وبرأت وأحترس بك منهم وأفوض أمري إليك وأقدم بين يدي في يومي هذا وليلتي هذه وساعتي هذه وشهري هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. عن أمامي مثل ذلك ومن خلفي مثل ذلك وعن يميني مثل ذلك ومن فوقي مثل ذلك ومن تحتي مثل ذلك. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مخلصون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له عابدون. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد
صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم إني أستودعك ما قرأت وما حفظت وما تعلمت فارددوني إلي عند حاجتي إليه. إنك على كل شيء قدير. وحسبنا الله ونعم الوكيل.